أزول تربح فلاون العسلامة نون أسير من تودرت أملي بالحياة سيقذا ونيني على عسلامة مرحبا. إيوي ذي لاني وذي ديرني ذي نغدي جديدا ثانمير تيكون ويغ ثانمير تيكون مثيا إذي يتراجون إذي يتفاعل صحيت في les encouragements ياك إيه تجام أساقو غلا ونسيو la routine أشكت قيمتي كيفي غتروحو ثلا أما تاقالا. السلام عليكم حبيباتي وحبابي، نتمنى كاع راكم لاباس وراكم ملاح، ربي يحفظكم ربي يخليكم ليا ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه تاع الرز درتها déjà معاكم بصح خفيفة وظريفه. حبيت نعاود ن partager معاكم شوية la routine تاعي، ماشي حاجة على بالي بلي تعرفوا طيبوا، على بالي بلي شاطرين وشاطرات الله يبارك عليكم، بصح قلت علاه لا لا ن partager une routine ونطول على حبابي العزاز. ما تنساونيش ما تبخلوش عليا ب un j'aime un like abonnez sur la chaîne اللي مازال ما abonna ما نقولكمش لا لا، انا ثاني رايحة ندير لكم شغالات شابين. نعاون تلاقي ساقي خمعاون شطحنا الرز même temps فغا تضلع فلاونه تسقسي فلاونه مشي تيليم شدها كنا تصطص vous êtes ma deuxième famille اكني ونقرا يولاس تكون وتا وثي السنة تيسون تفرحا اكني تفرح ميسيا ولا ذنكي تفرحا يسون ذاكي préparer غدا روز ولا من الخضرة ياك ساعة فريجي ديريتو كمل غد خماشي طوح les blancs de poulet سلاخ صغار روز النسوة ماني مزغلن من بعد directement اريخ اي تبا ارني غاس les épices اري غاس من نفتكلت كي قلب هذاك الروز وهذيك الخضروات دير او les épices كاعيتي directement نمرقو ونخليه يتشرب كيما شفتو هكا كنديرو ولا نديرو مفور، كل واحد يدير à sa manière. المهم البنه ما نكذبش عليكم بهاد la manière خرج بنين بنين بزاف بزاف. هاوليك كيفاش خرج لي à la fin. اللي حابة الوصفة ولا راهي في القناة ولا قولوا لي برك ماشي مشكل نديرها لكم بالتفاصيل. فضازي انا ما شكيت وني فغان la recette كي غادي ديجي commentaire نا هذيك شما la chaîne هذا تياف خما داغن ارز نيفورون كيف كيف sinon او نتعاود la vidéo ياكي سلاعقل سلاعقل هذا توالم la recette امشي تفا نعم كي تخدمه اشكيت اشكيت. ان شاء الله عقلكم بخير وعلى خير اثيلي موثتيلي ان شاء الله la vidéo نكوني في الصحة لهنا سويني شبحان سويني زديين الى نيك ربي ذاكي فدا روزني ما شاء الله. هنايا روز هذاك خرج لي ما شاء الله، وهذاك ال poulet طاب ثاني وخرج top top. هنايا رايحة ندير مثقبة، درت زوج معالق تاع السكر ودرت كبار وزوج صغار تاع الملح. على بالكم la manière اللي ندير بها انا المثقبه، نحكم لهذاك الكاس راح نكيل به الماء. درت زوج كيلات تاع الماء وزوج مغارف صغار تاع الملح وزوج كبار تاع السكر، كل واحد يدير على حسب la quantité اللي رايحة يديرها. هنايا درت زيت زيتون، اللي حابة تدير نص زيت زيتون نص زيت صونغو vous êtes libres d'accord. انا هنايا واش درت انايا درت كاع زيت الزيتون. دوك نحكم بيدي برك نخلط مليح مليح حتى يذوب هذاك السكر والملح. ناوند ذاكيني كيني خلما سناث السكر تيم قرانين تيم شطوحين الملح على حسب واش تحواجو سناث. من بعد خماسنات الكيلات بوامان خدمة يوث الكيله من الزيت ما تبغى مثلا امان استرنوم الزيت كون وكزرانا مش لي موين نون مش تخدم ما تبغى ما تخدم زيت وزمورك وزيت ونصونك وذا غنت بوزيت لي كل يولي يخدم على حساب تزمارة الناس. وهذا ومن بعد كما اكني la manière نتزامي بلي امشي خدمة كيني كلش وذيك لنا معايا ذي ذي زرانا امشي خدمة كل مثقبه يتوزا مشي تسلقاسا من توالك la pommade كما اذرنو شوية شوية اورنا هذا شو سايا ذاكيني. هنايا عندي دقيق تاع شعير تاع القمح وتاع الجلبان وخلطتهم مليح ارويخت لكم مليح كيبو يا. من بعد بديت نزيد شوية بشوية في هذاك الخليط. نقول لكم علاه راني ندير في هذيك la manière هكا كيخرج لكم بزه صافي vous êtes sûrs بلي هذاك الزيت وهذاك الماء راهم تخلطوا bien comme il faut، ماشي واحد حبه تخرج لك يابسة وحده تخرج لك مبسه et tout هكاك ما تخافيش. من بعد نبدا نزيد شوية بشوية في la farine ماشي في la farine اولا في هذاك الدقيق شوية بشوية حتى نتحصل على العجينة اللي راني نحوس عليها كيما راكم تشوفوا. دوك تخرج يعني ما رانيش نشكر فيها et tout يا اخي ويك مش كان تسليت مثلا تحضر خالتي هاتشكراش وخدمة معليش. المهم بغاو نسلحقا le message بلي امشكيت الحاجة فوت تندم ايمان. هنايا نحكم شوية تاع الدقيق هذاك بيدي برك، راح نصقمها et tout. من بعد نحكم نقطعها، صافي c'est facile. اكني ونقرا يا كلاس هادي رزق ربي يلي ديالي وسوا شوي السلام سوا شي تمنيا ادي لدي ربي فلا نكوني ثيبورا بغير تيسورا. ادي رزق ربي يار كل اما ذا مغفون اما تسجلت هذي سحلو ربي موضنا ندملا اما ذيك خامن اما ذي سبيطارات. اولي جاربي وين حفن اولي جاربي وين نونين. هذيك صار بي الحزن دقولا، وان شاء الله هذا نفذو ان شاء الله الوقت الفرح الفرح كان ارنت ما قال وين يسعى الفرحة سينيا اكي كمل ربي الفرح نيك ان شاء الله الفرحة يذومن. كل يونس يفكر بيا على حسب بول الناس. هذي سعي ربي شدا افيا ليون مع فيا ليوث اما ذا موضين اما ذا الحاجة النظام لاني يا ربي. وانايا كيما على بالكم directement كي نطيبها انايا نغمسها بالزيت. voilà وكذا فاليا هذا كاين يقولوا موراج وكل واحد كيفاش يقولوا، ممكن نقلاس قبيلتنا افاليا. انا ما نكذبش عليكم نحبو بزاف le goût تاعو بالزيت. الزيت درتو داخل، بصح هذا درتو après كي طابت درتلو شوية شوية. واللي ما يقدرش يدير ما يديرش، اللي حاب يغمسها اكثر يغمسها. vous êtes libres chacun son goût، كل واحد بالذوق تاعو. انا نحب الزيت، على بالكم la période تاع الزيتون عييت وتعبت، au moins ناكل قبل ما نبيع ولا نسبق في روحي. المهم نسبق في روحو يا ناس. Oui وهنايا directement طيبتها. وحبيت نقول لكم ثاني حاجة ياك، c'est une astuce. هنايا كي رحت تدبيره روعه، كي رحت لدارنا لقيت راجلي دار حاله في هاد la casserole حرقها بالحليب حتى ولات كحلة خلاص. سيت نحي ما كاش. نحكمت savon liquide وحكمت تاني sachet تاع la levure chimique دواء تاع الحلوى، وحكمت الصابون تاع المواعن غليتها شوية بهذيك la levure، خليتها هكاك تغلات قيس 5 دقائق كيما راكم تشوفوا، ولات ما شاء الله. ما تعاودوا لا تحكوا لا ديروا les marques تاع les nettoyeurs ولا حاجة، غير بخميره الحلوى وصابون تاع المواعن وشوية تاع الماء يتقلع وحده. هاوليك هنايا ما كاش لي يشد لي téléphone، c'est pour ça نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في والديكم.